وقدرت نعدل المباراة بين صناع المحتوى والفنانين وحتى اللعابه القدامى. وفي هذه المباراة كان كلشي، كانوا الجمهور، كان الامن، وكان ال live وبالتعليق. مايسترو، الله على العبور، الله على الجول، الله على المرور. وحتى الدراري بداو الخدمة في اكادير وفي كازا باش نوجدوا التيفو اللي غيكون في احسن صوره. الملعب من بعد ما كان خاوي رجع عامر، 3000 متفرج جاي يحضر الماتش ديال الفنانة وصناع المحتوى. الماتش اللي حلفت عليه شي barrage بين اسفي وخريبكا، كلشي مستريسي، كلشي خصو يربح. هذا الماتش كانوا فيه حتى القدماء ديال اللاعبين. الفرقة ديالي كان فيها جواد الزايري وياسين الكحل والحسين اوشلا. الفرقة ديال الفنانة كان فيها امين الرباطي. طلع ال message ديال حكيمي ballon d'or والجمهور كامل كيغوت. هذا ما كان باقي، غننظم بزاف ديال الماتشات بحال هكا، نتلاقاو في بزاف ديال المدن في المغرب. كان ماتش كبير بزاف، ماشي مهم شكون اللي ربح، المهم ان مرتي ربحت واحد الملعب واعر، ربحنا الحب ديال الناس اللي كانوا هنايا، دازوا بزاف ديال الاحاسيس مزيونين، كانوا بزاف ديال اللاعبين قدام، les artistes، صناع المحتوى، صحفيين، كانوا السلطة حاضرين معنا. فانا فرحان بهذا الشيء اللي وقع اليوم، اللي كان بحال شي حلم انني نحضر في ملعب عامر بالجمهور. باقي ان شاء الله كاينين بزاف ديال الحوايج ماجيين، فانا فخور بهذا الشيء اللي وقع. شكرا لاي واحد عاون في هذا ال projet وعاوننا اننا نكونوا في هذه البلاصة.